العزيز، اسمع نقول لك واحد الهضرة خدها من عندي وطبقها. لا بغيتي تطبقها طبقها، ما بغيتيش دوز بحالك. اول حاجة حيد بعدا منك ديك قلة النية ودير بحال هاد الهضرة هادي جاية من خوك ولا جاية من راسك، بحال كتهضر مع داك راسك الداخلي. وانت اسمع وتخيل معايا واحد السيناريو، غير تخيلو، عجبك سير معاه، ما عجبكش قلب 6 9. انت عاود تبقى كتسكرولي ما كدير حتى شي حاجه. دخل عطية فرصه، غير عطية فرصه، غير حيد منك ديك النيه، غير عطية فرصه. دخل ال course، ها هو في يوتيوب فابور. انت غير بوشي راسك، غير ديك first step دير. شوف، غير engager راسك وخلي راسك راه غيكمل. تخيل معايا انت دابا هاد السيناريو: عطيتي الجمعة 3 السوايع، السبت 3 السوايع، لحد واحد ساعتين، انت ساليتي الدوره، قريتي، فهمتي، ثلاثة في ثلاثة في جوج. ما يمكنش هاد ال week-end ما عندكش 8 السوايع، غتشدها في نهار راه ديرها 8 السوايع. جلستي عطيتي راسك واحد الفرصه، فهمتي. السيمانة الجاية بديتي شوية كتطبق، حيت انا في ديك الدورة عطيك كيفاش مختصر، كيفاش غير دير غير داك الدور الاول ديالك من الانترنت. تخيل معايا بديتي، تقدر جبتي شي lead، ما جبتيش شي lead، خسرتي شوية السيمانة الاولى داز، mais تقدر تذوق شي حاجه، تقدر تشوف، غير تامن، غير درتي، غير دير شي حاجه. السيمانة الثانية سيدي طحتي في مشاكل من هنا، هادي من لهيه، هادي ما فهمتي لهاش، هادي كذا، بديتي كتقلب كتعلم. السيمانة الثالثة بدات كتبان شوية الحركه، بديتي كتفهم هادشي هذا شنو فيه، e-commerce e-commerce e-commerce، تجارة الكترونية، بديتي كتفهم. في السيمانة الثالثة داز شهر واحد ماشي معاك اسوء سيناريو. شتي الا كنتي مطنق شهر 1 غدير اول دولار ديالك ان شاء الله. غير هادي خويا دخلتي 2026 انسان اخر. تخيل معايا وليتي كتعرف تهز ال PC وتولي تدخل منه فلوس، وليتي كتفهم هاد القضيه، وليتي كتعرف ديرها، صافي. ماشي دابا انت خدمتك شنو هي؟ خدمتك هي غير دفع راسك، غير ورط راسك، غير قول براسك، غير حشيها لراسك، قول براسك، ورطو، غير دخلو. ولا جي شوفوا هادشي علاش كيهضر هاد خونا هذا، طلع لنا في الراس. اجي غير نطلو حنا سيدي ما غنديرو والو حنا فهمتي، ما فيناش النيه، ما غنديرو والو، انا غير نطلو نشوف التخربيق اللي كيدير. وبدا، ولا قول انت غطل غير على 10 دقائق وغتخرج بحالك. وبدا هز ورقة وستيلو وطلق داك الفيديو، طلق، غتطلق الفيديو وغادي تبدا. ها انت بديت كتورط راسك، طن طن طن، ها انت بديتي، ها انت قستي، ها انت فهمتي، ها انت بدا كيبان لك داك الشيء راه easy. لان في هذاك اكثر حاجة ركزت عليها هو نبسط لك ال e-commerce. انا عارف ال e-commerce صعيب ومعقد، وهذا الشيء اللي معكز بزاف ديال الناس. في هاد الدورة اللي حطيت في يوتيوب فابور بسطت لك كلشي. غادي تجي عاوتاني غادي تبقى تسائل، غتقول هاد خونا هذا باغي يحشي لي، باغي ينصب عليا، باغي يدخلني.